تعال هني. حويدك قتلت، حويدك قتلت بتنا حويدك. صباح الخير، شلونكم، شو اخباركم؟ طبعا اليوم محضر مفاجأة لليزا، بس ما تعرف شنو هي المفاجأة، اكيد ما تعرف عن حيوان. والله شنو هي المفاجأة ليزا؟ اليوم محضر لك مفاجأة، تعرفون شنو المفاجأة؟ ما تعرف، بس تلحس فيها من الصبح. خليكم ويانا، بعد شوية راح نشوف المفاجأة مالت ليزا. ها ليزا حبيبتي شنو؟ هاي طالع عندي سمكة، جبتها ليزا حتى تاكلها. فهسه شنو اللي اريد من عندها؟ اريد اقعدها حتى اعطيها اكل. تعال ليزا، تعال تعال ليزا، تعال تعال، قعدي قعدي ليزا. لا مو تنامين، مو تنامين، اذا تنامين ما انطيك، تنامين ما انطيك. تعال قعدي، يلا قعدي ليزا، قعدي قعدي. شوف شلون قعدت حبابه. ليزا good good ليزا good. شنو؟ كنت بس تلعب. ها ليزا؟ ليزا؟ شنو؟ ترى لا تلحسين. لا على يومي شي والله. ليش ليش؟ ها؟ ليش الأذية هاي؟ ليش؟ ليش؟ ابا اخيرا اجت المفاجأة، اجت المفاجأة مالتك. شنو المفاجأة؟ تعال روح نشوفها. تعال. نزلي نزلي، شنو؟ شنو شنو؟ يا ابو والله شنو العظيم شنو تعرف؟ ليزا، ليزا عيب، ليزا بس. ايش بيك ايش بيك ايش بيك ايش بيك ايش بيك ايش بيك؟ اعطيني مجال اركض عدل. وش موتتني؟ تعال يلا تعال تعال ليزا. ليزا ها؟ اوكي حميد، حميد ارد ولك ارد اركضها ماكو خبلتني. يلا اوكي شلون؟ وقاعد بالبيت. هذا عارف هذا. بس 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 شوف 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 شو هذا؟ كل شيء ماكو. تعال ليزا، تعال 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 ليزا، تعال ليزا، تعال تعال بس نوسي، بس بس. علي شوف صار شي، صار هواي ما شايفتنا، ظلت تخوض ظلت تخوض. هي ما تلعب هيك دائما عندها، ما تلعب. تعال تعال ليزا هنا، تعال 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 روك روك. نفسي بس. ليش وليش؟ ما تدري ما تدري. صايرة كبيرة ثواري. والله مداريها موسى ثاري. تاكل؟ اي انا اعرف انها طيب. يقول لك مداريها سلق، لحم، دجاج، قيمة. قيمة. كل يوم يوم اسوي. قيمة. بدون دهون. صدق بدون دهون. تعال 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 تعال. يا جتك امها، جتك امها تقول لك اوفر. ها اوفر. لا ما له علاقة. جوك جوك جوك. ولك ما خلت واحد ما قتلته. اوه اوه. بس روك نقله ايش رواله يعني تاذيني. تعال خليني اقطعها. اوف بيتنا ابوي. جاي يلعب جاي يلعب. ادري. تعال هني. حويدك قتلت، حويدك قتلت بيتنا حويدك. ما يعرف يلعب. اي دوم. بس عاط. انت شنو انت؟ ما شاغل ما شاغل كبير عود. ما عندك اسلوب انت؟ دماغك. تعال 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 راح اوزع راح اوزع علي. وش جو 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 وش جو. تعال روك روك تعال روك تعال. اول يوم شو من وضعي؟ ها؟ قول هنا اكو اسلاب وايد هنا. اليوم هذا كان جزء بسيط من ردة فعل ليزا لما شافت امها وابوها تقريبا، يعني صار لها لا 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 ليزا عيب، يعني تقريبا صار لها 10 ايام هيك، هي اكثر من 10 ايام يعني من خذيتها انا وما شايفتهم. وشفتوا ردة فعلها بالفيديو. اتمنى ان شاء الله عجبتكم. وهاي ليزا حبيبتي، وهذاك بيتها الجميل. يلا.